سلام عليك يا مهجة قلب البتول وقرة عين الرسول، يا حبيبة خير خلق الله وربيبة بيت وحي الله، وشقيقة السبطين الحسن والحسين، وعمة الأئمة الميامين من آل طه وياسين، ورحمة الله وبركاته. السلام على ابنة مكة ومنى وزمزم والصفا، سلام على من جدها محمد المصطفى، وأبوها علي المرتضى، وأمها فاطمة الزهراء سيدة النساء. السلام على ابنة الدلائل الواضحات والآيات البينات والمعجزات الباهرات والبراهين الظاهرات. السلام على المولودة في معقل العصمة والتقى ومهبط الوحي والهدى، والموروثة عظيم الفضل والندى. سلام على المرأة الصالحة والمجاهدة الناصحة والحرة الأبية واللبوة الطالبية والمعجزة المحمدية والذخيرة الحيدرية والوديعة الفاطمية. السلام على من أطاعت الله تعالى في السر والعلن وتحدت بمواقفها أهل النفاق والفتن. السلام على من أرهبت الطغاة في صلابتها وأدهشت العقول برباطة جأشها، ومثلت أباها عليا بشجاعتها، وأشبهت أمها الزهراء في عظمتها وبلاغتها. السلام على المنسوبة لأسرة النبوة والإمامة والموهوبة وسام الشرف والمجد والكرامة. السلام على من رضعت بلبان الأيمان وتربت بتلاوة القرآن، فشاع فخرها بكل زمان ومكان، ويتمجد باسمها لسان كل إنسان. السلام على من حباها الجليل جل اسمه بالصفات الحميدة، وزادها قوة وثباتا على الدين والعقيدة، وشد الله عزمها في مواطن المحن الشديدة، وألهمها جميل الصبر وأكرمها جزيل الأجر. سلام على من أحيت لياليها بالتهجد والعبادة، فنالت من الله أعلى درجات السعادة. سلام على من أولاها الإمام زين العابدين عليه السلام بشهادته، إذ قال مخاطبا لعمته: أنت عالمة غير معلمة وفهمة غير مفهمة. سلام على الأخت التي وازت أخاها في مهمته وشاركته في نهضته وتباهت بالإسلام وعزته. سلام على من ناصرت الحسين في جهاده ولم تضعف عزيمتها بعد استشهاده. سلام على قلب زينب الصبور.
ولسانها الشكور. سلام على من تضافرت عليها المصائب والكروب، وذاقت من النوائب ما تذوب منها القلوب. سلام على من تجرعت غصص الآلام والمآسي، وما لا تقوى على احتمالها الجبال الرواسي، فأصبحت للبلايا قبلتها وللرزايا كعبتها. سلام على من شاطرت أمها الزهراء في ضروب المحن والأرزاق، ودارت عليها رحى الكوارث والبلاء يوم كربلاء. سلام على من عجبت من صبرها ملائكة السماء. سلام على من فجعت بجدها وأبيها وأمها وبنيها والخيرة من أهلها وذويها. أبكي على زينب الكبرى وكربتها، أبكي على زينب الثكلى وغربتها، أبكي على زينب حزنا لمحنتها، أبكي على هضمها من بعد عزها، أبكي على المظلومة الغريبة، أبكي على المحزونة الكئيبة، أبكي على من داهمتها الدنيا بالمشاهد الرهيبة ولم تشبه مصيبتها مصيبة. أبكي على من عاينت أشلاء الضحايا مجزرين على صعيد المنايا، ورأت مصارع الشهداء من عشيرتها وإخوتها وبني عمومتها. قد فرق السيف بين الرؤوس منهم والأبدان، وحرارة الشمس قد غيرت منهم الألوان، وبينهم ريحانة المصطفى، وبينهم ريحانة المصطفى سيد شباب أهل الجنة. صريعا على الرمضاء، صريعا على الرمضاء فأجهشت بالبكاء، ونادت بهذا الدعاء: إلهي تقبل منا هذا القربى. ثم انثنت شاكية وجدها إلى جدها وهي تقول: يا محمدا، هذا حسين بالعراء مرمل بالدماء مقطع الأعضاء، وبناتك سبايا وذريتك مقتلة. أبكي على من أبكت كل عدو وصديق، حتى جرت دموع الخيل على حوافرها. أبكي على من أبعدها الزمان عن الأهل والأوطان، وطاف بها الأعداء سبية في البلدان، وسروا بها أسيرة من الكوفة إلى الشام، بجمع من الأرامل والأيتام. السلام على عزيزة الصديقة الزهراء وابنتي خديجة الكبرى. السلام على من أصبح حرمها موئل آمال الآملين وملتقى وفود الزائرين، ويتمسك بضريحها جميع المحبين والمحتاجين.
ويؤم قبرها الخلائق في كل حين. سلام على سيدتنا ومولاتنا زينب بنت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، ورحمة الله وبركاته.